خلاص لازم ارجع مصر بكره، ما تقعد في عيشتي. معلش يا حبيبتي تعالي، معلش ما انت عارفه كيدهم، بس هعوضك عن كل الايام اللي فاتت. تعوضني عن ايه ولا ايه؟ هي ست كيدهم بتاعتها دي سايبانا في حالنا؟ دي كبسه على قلبنا زي القدر مستعجل. احنا مالنا غير كيدهم، خلينا في حالنا. بصي يا صفيه، هعملك وفسحك، هفرجك على لبنان حته حته، ايه رايك بقى؟ ايوه يا اخويا، كل بعقلي حلاوه. لا حلاوه ولا جبنه، صدقيني هفسحك وبعدين توحشتيني، ايه رايك بقى؟ وبعدين كنت عشان توحشتيني. اوعى بقى كده كل شويه تضحك على عقلي كلمه. صدقيني عشان توحشتيني. بس بقى يا حنان. طب اوعى انا لحظه واحده وهرجع لك، مش هتاخر. بس ما تاخريش. بس غبي عينيك عشان بتكلم، هعمل لك مفاجاه. مفاجاه فظيعه ما تبصش. عارفها. بسرعة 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 عشان يلا بقى يلا بسرعة بقى يلا عشان بسرعة. حنفي يا لهوي، مين بختي يا بنت حنفي؟ انت يا راجل، هي الولية دي تاخدك طول النهار كعب داير وترجعك ليه زي الفرخة الدايخة؟ دي ايه قيمة البخت دي؟ ده مش شهر عسل قلبي، دي جوازة مبينة بستين نيلة. منك لله يا راسل، منك لله.